لحظة لحظة، شنو ناقص؟ انا موديل. اوقف لحظة بس اعدل شعري وطق لي صورة. اوقف، خلينا نروح بقرب خرابة وخذ لي هيك لقطة وارفعها على الانستغرام على مود لايكات. الزبدة، يلا خذ اللقطة. rap-العراق.com. عيشتنا مسلسل جوادلوبي، نكهة شرقية ب style أوروبي، طق لحية ولبس فيونكة، علينا نخلص لين ماشي سوقه. عيشتنا مسلسل جوادلوبي، نكهة شرقية ب style أوروبي، طق لحية ولبس فيونكة، علينا نخلص لين ماشي سوقه. حر عزيزي افتح الدقمة، لو صعب عليك اذا تفتحها راح يغمى عليك من التعب. شعب خروف، شعبنا مكيف ضد الظروف، اذا حكه بس كل موضوع نبص. علامة العراقي قاف والخلص، مشيته رزنة يبا جنة أليسة، البنية قبالة يشوفها فريسة، ملابسه ماركة والسنون مفارقة، شعره منكب بالقوتي حارقة، لابس مناظر بالسبعة الفجر، يقف بالسنتر من دون أجر، ويطقطق صور صاير الموديل، هدي علينا مسعود دوزيل. يعني شعب ماكو براسكم اي خير، تفكيركم بس براحة الأحر. عيشتنا مسلسل جوادلوبي، نكهة شرقية ب style أوروبي، طق لحية ولبس فيونكة، علينا نخلص لين ماشي سوقه. عيشتنا مسلسل جوادلوبي، نكهة شرقية ب style أوروبي، طق لحية ولبس فيونكة، علينا نخلص لين ماشي سوقه. انستا فيسبوك واتساب وكي كيكية تتحرش يقول لك شبيه، امنيتي كونفرس امنيتي كانون، عشان صورة يبيع امه وياخذ ايفون. شي سالفة كل فترة تطلع لنا موضة بالبلد، بعد فترة تنقلب لبنية تخطب الولد، تجي مهر تدخل بيه بالصناعي، تسحب فياجرا oh no ما له داعي، لانه البنت الحين قلبت رجال، حياتهم chart و pictures وسمال. وقف على المراية يعدل حتى رجولة الكيكي بمكياج اخته. نعم مسلسل قوادة خبرني، اجقم ولازق بلقطة واحدة قتلني، لقطة بحضن امك خذ يم دبابة، عفني اخذ لقطة بقرب خرابة. عيشتنا مسلسل جوادلوبي، نكهة شرقية ب style أوروبي، طق لحية ولبس فيونكة، علينا نخلص لين ماشي سوقه. عيشتنا مسلسل جوادلوبي، نكهة شرقية ب style.